التلج ده عشان اخويا، عشان كل شويه يعمل ايه؟ عمال يعمل فيا مقلب. ايه ده، انا صحي بدري اوي. ايه انا ولا انام ساعه؟ اقعد هنا، ما قعدتش هياخده. الواحد زهقان، اما اشوف اي حاجه اعملها بقى. اعمل ايه؟ ايه ده؟ ده فرش التلج، ده بتاع افراح، ده بيعمل منظر جامد قوي. جات لي فكره، انا اتفرجت على ماتش الليفر في قصة ساديو ماني، اعملها لاخويا. دي جامده قوي. امشي بقى. ايه عامل صباح الخير. ايه ده؟